كما كتشوفوا معنا خوتي، نزول عاصفة رعديه خاص. واو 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 واو، اللهم بارك. ما تخيلوش اخوتي، امطار غزيرة خاص، عاصفة رعديه حاليا في طنجه. اللهم بارك. واو واو واو، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، اللهم بارك اللهم بارك. نزول عاصفة رعديه خاص في طنجه الان، اللهم بارك. شوفوا تبارك الله، شوفوا شوفوا شوفوا، عاصفة رعديه، عاصفة قوية، تبارك الله تبارك الله. هذا واد كما كتشوفوا، هذا واد. اذا اجواء ما تخيلوش شحال زوينة تبارك الله، نزول عاصفة رعديه. اذا جيت باش نصور لكم هاد العاصفة الرعديه ديال طنجه، والاجواء ممتعة، اجواء رائعة جدا، ونتمنى ان شاء الله بالنفع. وحاولنا صورنا لكم هذا الواد، غتلقاوه خاص في القناة ديالي احمد بزاف بالفرنسيه. وهذا الفيديو غادي نحطو في القناة ديالي الثانية احمد بزاف بالعربية، ونتمنى نقدم لكم ما افضل ان شاء الله بحول الله. اذا كما كتشوفوا اجواء ممتعة، اجواء رائعة، نزول عاصفة رعديه، امطار غزيرة خاص. قبل قليل نزلت هذه العاصفة الرعديه كما كتشوفوا، الجو ما تخيلوش شحال زوين تبارك الله. قبل قليل نزلت هذه العاصفة الرعديه، وبزاف نوصل، وصلت حتى هي. انا اللي وصلت قبل، غير وصل بزاف وهي تنزل العاصفة الرعديه، سبحان الله. اذا انا محظوظ الحمد لله، دائما كنقولها، دائما ربي ما كيخيبنيش. وصل بزاف وهي تجي العاصفة الرعديه. ايوا هاد الواد ننتظروا بعد ساعات تقريبا. اذا هاد الواد غادي تلقاوه في القناة ديالي بالفرنسيه احمد بزاف، ونتمنى نقدموا لكم ما افضل ان شاء الله بحول الله. والبلاصه اللي صورنا فيها شحال هادي هي هادي، حاولنا من جديد، ونتمنى ان شاء الله مرة اخرى نجيو نصوروها حتى هي. وكما كتشوفوا تبارك الله السيول، الفيضان، ونتمنى ان شاء الله يكون خير. وكما كتشوفوا اجواء ديال الصباح اليوم، جمعه مباركة سبحان الله، اليوم الجمعة واجواء ممتعة. حاليا راه باقي الصباح، كما كتشوفوا اللهم بارك. ما تخيلوش شحال زوينة طنجه تبارك الله. وها الشجر اللي عزيز عند بزاف، ها الشجاري اللي كيحماق عليهم بزاف، تلقى بزاف جالس حدا هاد الشجرة، يتصور معاهم. هاد الشجاري عزيزين عند بزاف، ونتمنى ان شاء الله نقدموا ما افضل ان شاء الله بحول الله. اللهم بارك. غنجيو نجبو على الواد، هذا هو الواد كما كتشوفوه، واد ديال طنجه. ها انتم، ولا كيتزاد الاخوان، واد طنجه هو هذا. ايوا هادشي اللي جاب، هادشي اللي عطا الله، ماشي بحال هذوك الاودية اللي كنصوروا لكم. هذا عنده امكانيات. دابا الا كان الفيضان بزاف يقدر غادي تشوفوا هذا الواد مجهد حتى هو، ونحاولوا نشاركوا معكم ما افضل ان شاء الله بحول الله. اش بان لكم؟ ها واد طنجه، بعد ساعات يقدر يتزاد هذا الواد. دابا الا كان امطار غزيرة خاص في النواحي ديال طنجه غيجيب السيول بزاف. اللهم بارك. اجواء ممتعة تبارك الله. شوفوا السيول في طنجه، اجمل مكان خاص في طنجه هي هذا المكان. ونتمنى ان شاء الله نقدم لكم ما افضل ان شاء الله بحول الله. ايوا كما كتشوفوا معنا ننتظروا بعد ساعة تقريبا يوصل هذا الواد، وفي نفس الوقت حنا دائما مستعدين، وعلى حسب الامطار الغزيرة اللي كنا كنتوقعوا باش تكون باقي ما كايناش. اذا راكم عارفين عاصفة رعديه كون كانت مجهده يكون هذا الواد بزاف ديال الفيضان. غادي نمشيو نصوروا لكم واد تطوان، اكبر واد في الشمال، تطوان، واد ديال تطوان بحال واد درعا ديال الصحراء المغربية. عارفين الطريق ديال المحبس ديال الزاك، واد درعا بحال هكاك داير واد تطوان، كبير تبارك الله. وان شاء الله نقدم لكم ما افضل. هذه هي البداية ديال الشتاء. اذا شهر 11 كاينه الشتاء، شهر 12 كاينه الشتاء، شهر 1 كاينه الشتاء، شهر 2 كاينه الشتاء، شهر 3 كاينه الشتاء، شهر 4 كاينه الشتاء. ارى ما نصوروا ان شاء الله بحول الله. جامعه وديه خاص في الصحراء المغربية، في سوس، في تافراوت، في الشمال، اي مكان كاين الاودية غادي نحاولوا نصوروهم ان شاء الله بحول الله. عليكم والاشتراك في القناة، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. ايوا كما كتشوفوا اجواء ممتعة، اجواء رائعة. ايوا بزاف هذه هي قاعدته، نزل الشتاء خرج بحال البوبوش، بزاف بحال البوبوش. بدا تنزل الشتاء وبدا يخرج حتى هو، تلقى حتى هو كيجري. يا عزيز عليه الشتاء، امطار غزيرة شي حاجة مهمة بزاف. اش غادي نقول لكم، نتمنى ان شاء الله نقدموا لكم ما افضل ان شاء الله بحول الله. دائما كنديروا مجهودات ديالنا، وفي نفس الوقت على حسب واد بالجودة وال qualité واعرة. غتلقاو في القناة ديالي نفس السمية ديال هذه القناة الا بالفرنسيه. كتبتوا احمد بيزلافن بالفرنسيه طلع لكم من القناة ديالي الاولى، وفي نفس الوقت القناة الثانية بالعربية احمد بيزلافن بالعربية. وحاليا كنفكروا باش نفتحوا القناة الرابعة ان شاء الله بحول الله. خاص حاليا كننتظروا نشوفوا واش غادي تكون ديال السيول ولا ديال الفيضان ولا شي برنامج ولا باقي ما عرفناش. اذا دائما طموح كاين، ودائما غادي نحاولوا نديروا ما افضل ان شاء الله وبالجوده. بزاف ديال 2018 راه ماشي هو بزاف ديال 2022 و2023. اذا كاين واحد التغيير كبير تبارك الله، وحنا دائما باش كنزيدوا غادي تشوفوا ما افضل ان شاء الله بحول الله. اشتركوا في القناة ديالي، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. ايوا هادشي اللي كاين في هاد الفيديو اخوتي، حاولنا باش نصوروا لكم هاد الواد. كما كتشوفوا كيتزاد الواد، كيتزاد. هذه هي قاعدته الواد، دائما هذه هي قاعدته. بعد ساعة غادي تشوفوا هاد الواد زاد على حسب عاصفة رعديه. نتمنى ان شاء الله يكون خير. ها واحد الكلب اخوتي، ها واحد الكلب. فين غادي؟ كتعرف بيزلاف؟ كتعرفو؟ كتعرف بيزلاف؟ قال لك ايه. ها ناري حتى الكلب كيتفرج في بيزلاف. اش اذا نتمنى ان شاء الله نقدموا ما افضل. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، مباشرة من طنجه عروسه الشمال. تحياتي المغرب.